لو جينا نحاول نجنرالايز اللي احنا قلناه دوت بقى في حاله المالتي كلاس، هو ده الاوبجيكتيف اصلا اللي احنا عايزين نروح له، او ده الهدف بتاعنا. فهنلاقي في حاله المالتي كلاس هيبقى عندي نيورال نتورك كبيره جدا ومعقده جدا زي ما احنا شايفين هنا، داخل لها الاكس، وبعدين هيحصل على الاكس ده سام كومبيوتيشنز في نيورونز مختلفه وفي ويتس كتير جدا. هنشوف كل ده عباره عن ايه، بس وات ايفر اللي هيحصل هنا ما يفرقش معانا. هو هيطلع عندنا في الاخر عند اخر لاير سام اكتيفيشنز. عشان كده لو تفتكروا في الاول قلنا ايه، سواء الاوتبوت هنا هو او الانبوت لللاير بتاعتنا هي اكس او سام فانكشن فاي اوف اكس، مش فارق معانا في كل الاحوال. الفاي اوف اكس دي او الاكس او وات ايفر الانبوت هنا، هنضرب كل واحد منهم في سام ويت. كويس. والويت فيكتورز دي هيبقى عندنا ويت فيكتور لكل كلاس، وبالتالي هيبقى عندي عدد من النيورونز في الاوتبوت مساوي لعدد الكلاس. فعندي نيورون لجيب 1 و2 لغايه لو عندي تي كلاسز، فيبقى عندي ايه، تي نيورونز. لكل واحد منهم انا عندي ويت فيكتور او عدد من الويتس بعدد الانبوت نيورونز لللاير دي اللي احنا بعد شويه هنسميها السوفت ماكس لاير. فالسوفت ماكس لاير دي هيبقى داخل لها مثلا كي انبوتس، فهيبقى عندي لكل كلاس عندي كي ويتس. طيب، وبما ان عندي تي كلاسز، فيبقى عندي ويت ماتريكس هنا طولها او حجمها كام، السايز بتاعها كام، كي في تي. عندي كي ويت فيكتورز وعندي تي من الكلاسز. فلكل واحد منهم انا بحسب الترم اللي هو عباره عن الاكسبوننشال اوف الويتس بتاعته مضروبه في الانبوتس، وبقسم على ترم اسمه زد. الزد ده هو عباره عن ايه؟ هو عباره عن سميشن لكل الاكسبوننشالز الباقيه. يعني اكني بجيب الاكسبوننشال عند كل نيورون من دول، كل واحد فيهم محسوب بالويت فيكتور بتاعه، وصم ده كله ده بسميه الزد. وبعدين عشان اجيب سكور او probability لكل نيورون، اكني بقول ايه البروبابيلتي انه الاكس الانبوت دوت يكون جاي من الكلاس الفلاني، هي عباره عن الاكسبوننشال بتاعه مقسوم على الزد. طيب ليه ده probability؟ اول حاجه السم بتاع كل السكورز دي ب1، لان انا قاسم في كل واحد فيهم على الزد، فالسميشن بتاعهم كله، يعني انا قاسم على السميشن، فلما هجمعهم كلهم هيبقى ب1، زائد ان كل واحد منهم اقل من واحد واكبر من زيرو، وده definition البروبابيلتي. طيب فبالتالي انا كده ايه بقى عندي probability فعلا، probability mass function على الديسكريت اوتبوت اللي طالع هنا. ما زال برضو الارقام اللي انا بحصل عليها هنا هي عباره عن continuous numbers بتعبر عن scores او probabilities او confidence او حاجه بتعبر عن هو الانبوت ده جاي من انهي كلاس. بس مفيش اي حاجه بتقول لي انه في نيورون منهم هو اللي هيفاير هيبقى ب1 والباقي بزيروز. عشان اعمل كده هنعمل حاجه ستيب بسيطه جدا، ان انا هاخد الماكسيمم probability منهم كلهم. يعني النيورون اللي هيديني الماكسيمم بي اوف واي جي جيفن اكس يبقى الترو كلاس او الاستيميتد كلاس هو واي جي، وهو ده الاوتبوت بتاع السوفت ماكس لاير. فالسوفت ماكس لاير ببساطه هنلاقي ان هي عباره عن الانبوت اكس، بنعمل له فيد فورورد في نيورال نتورك. هنفهم يعني ايه فيد فورورد، بس بنوصل لحاجه اسمها فاي، وبعد كده بنوصل للفاي دي بنجيب الاكسبوننت اوف فاي مالتبلايد في الويتس بتاعتها ونقسم على الزد، وبعد كده لكل النيورونز بتاعت الاوتبوت بنجيب الماكسيمم، وبالتالي بنوصل للاوتبوت كلاس في الاخر.